السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتي، قناة مطبخ حوري. اليوم جبت لكم طريقتي تاع الطرشي، وطريقتين هي تاع الفلفل الحار. حنديرو طرشي وبوفجوخ. كما تشوفوا هنا راني نظفت الفلفل وقاعدة نحيلو في الزريعه بالطريقة هذه. البنات لازم تلبسوا les gants، ماكش الفلفل راهو حار ياسر. كملوه كل بالطريقة هذه، واللي ماهيش لابسه لا مش راح تلبس les gants حدير كيما انا، نعطيها واحد الطريقة ديرها باش ما يضرهاش الفلفل في يديها. دير القارص ودير زيت زيتون، تخلط القارص مع زيت زيتونه وتدهن به يديها في ربع ساعة كاكا 20 دقيقة يتنحى الحرور. وننصحكم ديروا les gants خير، انا les gants ما نقدرش نخدم به، ما نعرفش اصلا نخدم به. كما تشوفوا هنا راني حنكمل الكمية مش كل، وراح نرحيها في ال mixeur بالطريقة هذه. ما ترحيوش خلا حتى يولي ماء، ضربه زوز فقط. شوفوا كيفاه جا البنات. نفرغوه في ال porte-manger ونكملوا الكمية كاملة بالطريقة اللي شفتوها. وهنا لازم نديروا الثوم الكعب ولا الثوم المرحي في الباطه. نقص الثوم ونرحيو. نحاولوا الزريعه البنات، خاطر ماكش الزريعه هي اللي حارة حارة ياسر. والنوع تاع الفلفل هذا راهو حار يشوي، ما خلطش مع الفلفل الحلو. واللي حابة يجي نص نص مش حار ياسر تضيف له الفلفل الحلو. نفرغوا الكمية اللي رحيناها في ال porte-manger مع الكمية الاولى. وهنا نوجدوا الفحة تاعنا اللي راح نضيفوها باش يجينا بنين. هنا مدايره راس الحانوت تاع لاله مولاتي، والفلفل الكحل والملح. متكثروش الملح. وزيت زيتونه طبعا نديرو نص زيت زيتونه ونص من الزيت الاخر اللي نطيبو به العادي. نخلطو مليح الفاحات. نضيفو الزيت الاخر دينار ولا اي زيت عندك، ونخلطو مليح الفاحات. مدة الطياب تاعو البنات يبقى 48 ساعة، يعني يومين. تقفلي ال porte-manger وتحطها في الفريجيدير وتنسيها مدة يومين، ترجعي تحليها تلقيه طاب يهبل. كي تحلي عليه تضربك هذيك الريحة تهبل، تشميه. نفوتوا البنات للطريقة الثانية، هي طريقة الطرشي. نجيبوا بلارة كيما هذه تاع الزيتون المرقد ولا ال cornichon، وتشرحوها البنات ولا تثقبوه وتحطوه كل بالطريقة هذه. خير قرون يكونوا واقفين، ما همش ملاوثين باش يجيكم على قد البلار. نحصروهم كيما هكا ونضيفوا لهم الماء والخل والملح والقارص. مده 4 ايام البنات يطيب. متنساوش الثوم، نقفلوا عليه ما عادش نحلو مده سمانه ولا 5 ايام كاك maximum. شوفوا كيفاش الطريقتين اللي درناهم، نتمنى يعجبوكم. ما تنساوش abonner للقناة و j'aime للفيديو اذا عجبكم، وان شاء الله تتبعوا الطريقة هذه وديروها وتنجحوا فيها. هاي النتيجة البنات بعد ما طاب الطرشي تاعنا، نجبد لكم تشوفوا. شوفوا كيفاش تبدل لونه خلاص. دوك نجبد لكم زوز قرون تشوفوهم. بصح البنات وحاري والبل قلت لكم attention، تقدروا ترقدوا حتى الفلفل الحلو. والله البنات واش راح نقول لكم، ريحه تهبل تهبل. شوفوا كيفاش طاب يهبل حتى لونه تبدل. ما درنا والو، درنا الماء والخل والملح والثوم والقارص فرات. هذا هو، هذا ما ندير انا في الطرشي تاعي، ما ندير لا حشاوش لا حتى شيء. وبوفجوخ ها هوين كما تشوفوا. ثاني جيت تحلوا برك ال porte-manger، ريحه ولا اروع. شوفي نزيد نحطوه في الطبق، تهبل ريحه الثوم مع الفاحات والفلفل، تسخف. هاو ال jus تاعو تاكلوا منه والبنات والله لا تشبع. تولوا ملي تفضلكم لل porte-manger تعاودوا ديروه. نتمنى البنات الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم والوصفه تاع اليوم. الى اللقاء في فيديو جديد، ما تنساوش abonner و j'aime.